هيا عاد، هيا هيا. اسمعيني، استنيني. Minuti minuti. A posto. جيب الحلو ونجي. A posto. OK، هنا ما تحركيش جيب. A posto. OK هيا. تشاو. والله هالفلوجة هذا مش يهلك هالدنيا والله العظيم. لا ما عملت الفلوجة واحد وسي وطلع وكذا، ليه تخرني؟ فلوجة واحد، فلوجة اثنين، فلوجة 100، وين ماشي؟ تخمم في فلوس وتخدم، فاهم الواقع نتاع الشعب التونسي، والشعب هذاك هو يحب راه. من اللي قلبت منظرها المرأة واللي مرتاح. برا هذاك الاول في سبه باش يرجع اخته، والله لا ترجعها ولا تطبها للدار. ارتحت هاني راكش وحدي في خير ونعم، ناكل ونشرب والحمد لله. خلاها تقعد غادي، من بعد العيد يعمل الله دليل. والله ما السيف الطب هذا، حتى السيف الصديق والله لا ترجعها. Buonasera. فلوجة العطلي. Buonasera، buonasera، bon ثلاثة صورات، bon ثلاثة بوسيات، 100 بوسة. سبحان الله، وليت نستخيل من الفلوجة بدل علي. Come vai? Io Silvia. من ولا انت؟ انت ولا جيت؟ مش مليح راه. Io capisci niente. لا كافاشينياتو، لا كافاشينياتو. هجي من قبله، قبلته قبلته قبلته. Cos'è? مش مقبلي، قبلته قبلته. A postissimo. ايه قبلته. يا بابا حني يا ميمتي. Cos'è? خجل ولا انس انت؟ باش تو الحكايه هذه المصيبه؟ باش تكون انت، باش تكون انت، باش تكون. Postissimo. انا مرتو تاع مين؟ انا مين بنيت عمي يا اخي، عندي اليمين. امين. دار دار دار. بس في جد ضمها الخربه هذه. نكار نكار. إيه نكار نكار، ديما امين يحكي لي نكار نكار. انا احكي شويه تونسي. اسمعي، انت من هنيه من هنيه من هنيه. Io sono italiano. من المشكله المشكله الواحد، من مصيبه لمصيبه. اسمعيني، بنروحي ولا تعرف نكلم العمده، كلم العمده، عمده عمده عمده، يشيل العمده يزي شيك يوريك امين. ما عندناش امين، شكون امين هنا؟ ثم امين في الدوار. Tu نكارنو نكار. اي Io انا اعرفك انت، ديما امين يحكي لي نكار نكار، انت صابون. امين هذايا. انا احبك برشا نكار. ركبتي هون مليانه يهديك ربي. هاي صحة شريتك. عشان سمح، هذه موضوع خطير نفوت فيه. امين amore. عرفتي دار خالتي من غير ما شاورتيني، تعرف عرفتك حتى انا. عيلتي لك عيلتي. امين امين. انت امين. ودي اسكت ما تفضحنيش، اسكت. انا جبت لك باكو حلو تاع الخير، جري تاع الخير. هز علي يا عجيب، هز علي. البسكوي هذا النيت الشايط، هاو تكون الحلو الغالي. اسكت، جابوه لي من برا. اسكت، باكو حلو غالي، اسكت على الروح. قلت خلينا نجي. خطيبتي خطيبتي هذيك. عجاج عجاج. نكا قال لك تربج عليه امين كله عجاج، تربج عليه كله عجاج. عجاج عجاج. عجاج مش طلياني، ما فهمش باه. هز هبر هز هبر، خليني خويا نكمل المسلسل تاعي راهي يرحم بي. والله نسيت، مانيش نتاع مشاكل. يس فاهم ومناش معايا. لا قلت لطفل اختي ولا خبرت واحد ولا علمت واحد. اول ما جيت من طاليا وهبطت في المطار كلمتني، قلت نمشي لنسيبي باش نقول لاخويا هاني مش ترتيح مني، وهاني ماشي لايطاليا باش نكتبوا صداق الجمعه الجايه ان شاء الله، باش نعملوا عرس عربي. تحب كابوس وكا tradition، اكل الفولكلور نقولوا نحن. يا عجاج ما نحبش المشاكل، راهي كلام الناس ماك تعرف ما يرحمش. خلي الواحد يا رسول الله تو نهار كامل الواحد صايم، جاي تركب لي كارثه. ليش عملت لك؟ باش نسهروا بحذاك شويه، ناكل شويه حلو. قلت لك نعرفك ساعه خاطر تمشيش على عرسي ليه، وبعد نمشيو للوتيل انا وياها خاطر ماك تعرف. ودي تعرف الاصل. اسمعني يا عجيب، عندي عامين وناي نفلي فيها ونعاود تخدم طبيبه وعندها الفلوس ولاباس عليها، وقالت لي جبت حكايه 2000 و3000 يورو. اي ما شاء الله. سهلتش على باباها وامها، ما تلوحش روحك هكاك. شو دخلني في بابا؟ يا ودي ما تلوحش روحك شيخ مرجي. هذه حاجتي بالوراق شل لا يفكر بها يعني. هذه فيها اوراق. هذه هذيك مش نمشي مش نعارس، تطلع هي وبعد تبعث الاوراق ونقصد ربي ما تحب نهج من البلاد، ها مش نهج. وعندها محسوب فلوس عندها ولا حتيته ما كنت كما طحت بها المرة اللي فاتت، وعندها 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 تخدم في الفلاحة في الواحد. هذيك مضروبة طول، اما هذه راني قبل من شريت الفريج وقلت لها برا يمشي جيب لي باكو دخيه. لا لا حليتها نفل علينا، حليتها الفليجه بالسرقة عليها. غرايبه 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 غرايبه. لا تغص تغص تغص، ما تقولش الغرايبه، تحب حاجة باهيه هاك. ليه ماشي محلقة؟ اعطيها زوزه زوزه، هاي زوزه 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 زوزه. ماشي محلقة، ماشي محلقة محلقة. ما تقولش تطول في الحبل وتضيع الجرة. لا لا لا، من الاول ضرب ضربه صحيحه. هاي هم طالعين عليك هاجم يخبك وحلو، خلينا نقصدوا ربي نحن تو ماشيين للوتيل، ماك تعرف بعد ما نجموا خير. لا طلع عليك والله لا تحشم، ما عندي وين نبيتها، والله لا تحشم. الدار ماك تعرفها في حالة تقطر بالماء. ريتي نسيبي نسيبي نسيبي، الروح بالروح. الدار مطيشه غاديك وتلوج على الوتيل وتحل فيها فمك وتقولها ما تحشمش، وتقولها فمك وما تحشمش يا عجاج. ليه هكا يا رسول الله؟ طردني طردني، انت قلت مع الجيش الدار. توني طردتك؟ ما قلتليش مع الجيش خلاص. يا ودي ماني نثبت على حكاية بالك كذا. نكارو حلاف وزمزم قال لك باتوا عندي، ما تشوش الوتيل، باتوا عندي انا في الدار. لا لا وتيل وتيل، لا لا لا. بيكن اب قال لي ولا لا تقص عاثره، لا تقص عاثره، قال لي ورحمة جدي قال لي تمشي عاد نكلمك، ماك تعرف. حكينا نقعدوني بعد النكار. ما خلينا نمشوا للمطعم نتعشوا عاد، لا شقينا فترة لا حد شيء لا كذا لا منا. ماك تعرف عاد عندنا نور شنو اللي خايم معنا ضيف انت. مش مش نمشوا نتعشوا هاكا، نمشوا نتعشوا بالحالة هذه. شنو مش بدلش شنو؟ مش بدلش ماشي هذه هي برك ما كنتش تخرج معايا. لا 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 ما نمشيش ما نمشيش هكاك، ما نمشيش هكاك، ما نمشيش هكاك. واحد يقول لك هاو النقار جايب شبكة وسمعتي في البلاد راه. مشيت المطعم باهي ولا كيف؟ هذه مطعم غالي خويا، ما نخليش نصرفوا عاد الوروات. عندها فلوس، عندها الوروات، قلت نمشي نصرف، شكون اللي يصرف لي؟ اللي فاهم مشكل؟ هذا مشكل، قصدي على روحك، قصدي على روحك. فلوس موجودة، فلوس موجودة، فلوس عايرني قدامها. لا فلوس موجود، ما تفوتش على الفلوس. سيلفيا سيلفيا ما ناخذش دش منك كذا. فلوس لا، انت تو في دار النكار. خلينا نفسرها، خلينا نفسرها، ما تفهمكش راهي، ما خلينا افهم شوي. نكار نكار قال لك تغش عليك، هو انت كل ولا ما فهمش غش عليك. بارك كمل. المهم ما تنسانيش خويا، شنو نقول لك؟ تجيك الورور تتبدل يا عشير. لا لا اللي مضويقه خذها واسعة، خمم في روحك. انا نخمم باش نشوف لك امورك الايامات، امورك متعبة اصلا. ما نفهمش بها جاتك في رمضان. يا ولدي هم يحبوا اكوا. ايوه اشرب اشرب باش فاهم. قلت لك ما تشرقيش برك. هاودي شم فيها ان شاء الله تموت. المهم خلينا نصح خلينا نصح. قلت لك هي ما جت قالت تحب تشوف الجو تاع رمضان في الصيف باش يعيشوا المسلمين. انا صالي. انت صالي، حتى هي تصلي، علمتها كيفاش تصلي. لا تلقوها بعد الزبال. هاودي شو باهي برا نمشي ما ندمش كما قبل ما نخرج، انا نعرف قبص ونعرف راك تعملها فيا وقلبك معبي علي. تعطيني هنا نحط في جيبي الفلوس على ميت. خويا راني هنا مع الثقة. جنب بلاد، هاو من تو كان باش تمشي معايا، ما كانش خلينا نهز عيلتي ونمشي، راني من غير ما نكسر راسي. اللي صغير اللي صغير كوري الاصول، ليه مش نعطيك الفلوس بتقول ها هو يصرف وهو عجل والله. لا ينحيك علي، لا ينحيك، ايه نسيبي الازرق قاعد. هاي برا بدل، برا بدل، خلينا نمشوا برا برا. خبيه في الجلاس ولا في الفريجدير، برا برا. ماني ليه جيعان؟ عايش سيدي، عايش شي سانكيو كورتو شينجي بالا لا بلا. هاكا هاو بركة جايبها من كادوفوار. شوف شوف تو هذا تاكل فيه، تو هذا ياكل فيه العبيد، هذا طفله مش تقتلها لي. اقسم بالله هذاك من عند علي ب 7500. هذاك هو وجهه كسروا عليك اخ. تو هذا يتاكل. هكا عجلت كل مرة تجيب لي بقى. برا بركة برا برا، ما تبطاش. اسمعني، قلة الحياله، البيت هذا طار مش يفضل طاهر. بوكو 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 بوكو. ها شكون قربيك هنا يربحك ان شاء الله. ها صبات خشيني صبات عليه شنو؟ الو هاودي مش ماشي عليه، مش ماشي للديسكوتيك نيران. كواسا شنو؟ انا يربحك ان شاء الله. ها شوي اش بيك؟ شكون عمل فيك هكا؟ شكون غربيك؟ واو سيلفيا تاعنا، سيلفيا سيلفيا سيلفيا. اوه هاي باي. نقار غربيك الله يربحك ان شاء الله. هاي برا، هاي نقزوا ربي. كيفو؟ حتى شيء برا برك، هاي خلينا نتعشوا بعد نقول لك. هاي هاي جرة البناويت تصير فيك هكا، ها؟ مخص خرردوك. هاي يا سيدي. اسمعني اسمعني، حاجة نقول لك من تو. هزنا المطعم محترف. سيلفيا هذه راهي سيلفيا سيلفيا لا يربحك. يا سيلفيا يا سلفوفا يا سلفوفا يا وجه البومه. اسكت بركة باهي، مش نزلك المطعم وغيري برشا راهي نتاع ناس. اش يهمك في الفلوس؟ الفلوس تجيبش عليها. عمال يصوم هو صحيح. اسمعني يا شيخ. قداش عطيتني انت فلوس؟ شنو 80000. اسمعني شوية 80 انا. تجي يمك هو عندي. تجي اسمعني شيخ. شنو هو المطعم هذا؟ يا جيش توجيب لي برد لا برجع برا في الاوتيل ولا حاجة. قول يحبوا الجو هذايا كانوا برد، وين نبردوا ونحن قراسين، هما عايشين في الثلج وعايشين في الدنيا باهي يستر روحه. معناتها في رمضان حتى الواحد يشربح شوية صدقه جارية. اسهل هاي باش نركب عليك، اسهل اقولها. برد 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 برد. لا سخونة سخونة سخونة. انا حاب اعوم. حاب تعوم، هاي حاب تعوم. اسمعي سلام. هاي اقعد من غادي، هاي مدام، هاي عجيب هذه الطاولة اللي حجزتها. هاي هذه بالتليفون وكلمته، احسن ماكله واحسن دنيا حط لنا امورنا واضحة. هاي هذه بالتونسي اسمها غنجايه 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 غنجايه. كولي بالغنجايه كولي. ها شبيك؟ هاي عاد كول الماكلة هذه راهي نتاع ملوك هذه. كسكوس. ما هم يحبوا كسكسي وكذا. تحب غنجايه انت؟ هاي كولي كولي، بنين بنين بنين، فيه الفيتامين فيه الفيتامين. هذا خبز تابونه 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 باردة مش سخونة. هاي طيبتها خالتي عيده. monsieur monsieur monsieur. اش بيك؟ اش تحب؟ اش بيك؟ تكون على روحك شمك فيه. اش بيك؟ قول اش بيك؟ مسيو. ما دي مو صاحبي، شنو مسيو؟ شنو مسيو؟ شو بدل اللحم شحم. تو هكا طلع شحم طلع فيه قدام القوريه هكا. تو تقول عكروش وما عندكم مشكلة اللحمة. هو يكون وسط ترحم والديك، راني نجيبك ونندم. انت مش نتاع خير ومش نتاع عزره ونعرف. ايش في تو فضحنا على قد ما. سيدي يكون وسط تكلمتش هي تو. الله ربي حن، راني اقسم بالله نجيبه معايا ونندم. اكوا. ها هاي acqua، ها هاي هذه حفظتها. هذا acqua راهي معناها ماء، الطليان يقولوا ماء acqua. ما تقولي مش عشية هذا يا جيل. ها؟ تو مرة جايب هذا عشية تو كسكسي بارد. monsieur serveur. ايه اسكت تو كلمونيش بيه، مش نعمل يعارك قدام القوم، ما يحبوش يقولوا المشاكل هذه على كرشهم. راه اسكت تو جيب. بدي وجهك انت تعرف كيفاش تصرف راك كل مرة. تعملنا بوليس تقولوا على حلول. يا ودي ما حكيتش. جيب لنا حاجة حلوة قول له. مسيو. هذا قولوا سيدي بو جمعه اسمه، قولوا بو جمعه. شنو مسيو؟ بو جمعه بو جمعه. السلام عليكم اخوي. اسمعني اسمعني تفضل. ما فماش dessert؟ dessert تو انت الرئيسي جاي مخر معناتها تو نحن رانا مخرين. جهرب خرجت نتعشى في دارك يا بيعيط علي على خاطر جهرب اسي بو جمعه. انا في على خاطرك انت كلمتني. باهي بصح ماشي الرئيسي جاي مخر. باهي سيدي على خاطر. يا جا شنو جاي مخر؟ حال بتذم على عينيا. يا ودي راه رمضان ما يعملوش عشية ولا خاطرني يعمل الحكاية هذيا. هذا المطعم وجاب الخدام نتاعو ويركب في ال service تاعه برجولية ما انا كم دمع. 7 سنين نهار وكلتني لحمه الله يعطيك عظام وحلك ان شاء الله تموت نرتاح منك على قد ما فضحتني وغلبت علي. جي هاودي اقعد اقعد. احمد نموت قزوزه كاملة. هاودي احمد ربي قصر قزوز، احمد ربي رانا جايين في سيدي رمضان وجايين في الليل عقب الليل باش نتعشوا. المطاعم كلها يعني بكري. ها كيس ها هاو كيس صب بيع شيء كذا. بنينه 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 بنينه. servita no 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 servita no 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 no. هاي اخوي عايش عايش ابو جمعه يرحم والديك. يا بركة بعدين هي عشية في ساعة عايش باش نلموا الطاولة. باهي اخوي يرحم والديك. شنو تم الطاولة يا شيخ؟ جاب لي كيكة لمجه باش يرغضني توا. شنو الحكاية هذه؟ هذول يقولوا يحبوا كيك. شنو يقول؟ منجي no نوكل نيه في بلاصتك. no هكا عشيش كرشك توجع. استنى لحظة المراة من القازوز. ها شم الريحة شم الريحة شم شم. عشيش والماشي نادي يا اخوي نادي نحكوا معاهم ولا المطعم. هاي هاي هزك المحار هاي هزك WC. وين؟ aspetta. هزت toilette. تواليت. ها نسيت. حليت موش قوريه شو من بلا assurance هذوما راه. هاي التواليت. no. شنو؟ مش تردي؟ العملة المشومه الله يطرب ليك. تتوحم اسكت تتوحم لين نعرفوا ما كان نسوي. هي تتوحم جت البارح برا والقري يتوحموا هم. هات خلينا شوية مات شوية مات خدت. ما تحبش طماطم ولا حتى شيء. هاي شو الحكاية هذه؟ هاي يا ربي يا عجاج نادي خلينا نتفاهم مع عشية. خلينا نمشي خلينا مش نموت في حالي. اسكت خلصت عجاج. اسكت خالص مليك اسكت. يا ولا حوال يا ولا حوال اقسم بالله عجاج حبس لي مخ كل مرة معدينها عليه. هذا عشية بتاع 80,000 عدوه على جاج ما يعدوهاش على النقال. يا serveur يا مولا المطعم. ايش بيك تعيط خويا العزيز؟ شنو ايش بيك تعيط؟ يا معلم اسمعني تخير روحك يا خل فاهمك حاجة. تفضل. احنا رانا دافعين فلوس. شنو؟ دافعين فلوس. دافعين فلوس. اي نعم 80000، هذا شيء بتاع 80000. خويا العزيز اسمعني مليح، هذه مواد افطار لله في سبيل الله بلاش. شنو لله في سبيل الله؟ بالك بيك عائلة معوته انا قدامك ولا احترم روحك. احترم روحك انت يا سيد. هيا اهو طيحني يا ودي، ايش بك؟ ايش بيك انت؟ انا اقول لك مواد افطار اعملها لله في سبيل الله تعمل لي. مش هذا مطعم الفردوس؟ انا الفردوس بتاعك. هيا عسودي هيا. مش مطعم هذا؟ يحرز جا فيها عشاش sinon ما تلقاوش هذا الكل. هيا اخويا هيا سامحني وانت عامل لي فيها تقوش عليك شوية عاد. سامحني لا يا اخوي سامحني. شنو هذا عامل في روحك؟ تو هذا مش مطعم. سامحني عاد اخويا سامحني، ما تددش عاد، ما تددش هذا ماشي. بلا خليهم ايش لموا طاولة. هاي فك علي. لا يزي معناتها مخلي له الفضلة نتاع الناس اللي كلير، ولا يزي معناتها يرحم بجاه ربي سواك. فضلة هذه، فضلة هذيك نتاع الناس والله العظيم تكلفت لي ب 80000 الفضلة هذه. إيه قربني ولا عبد عجيب الله لا تربحك ما خوشتني وجننتني هكا. يا خويا يا خويا يرحم والديك يا ودي ماشي غادي ماشي يا ودي التواليت من غادي ايش من هنا ايش. ما تدش ما هاي برا خويا برا برا خويا. ها هو الباب، ها هو الباب. برا خويا برا.